مساء الخير عليكم متابعي القناه. ان شاء الله تكونوا كامل على خير وبخير. كما راكم تشوفوا اليوم حنديروا لو فريزيي. مي هذا لو فريزيي يكون اليجي خفيف، ماشي مخدوم بلا كريم او بور مي بلا كريم دبلومات. حنجوزو ديراكتومون المقادير هاوليك. دوكا نبداو ديراكتومون بالبسكوي في. نسحقوا 4 حبات بيض كوم دابيتود مالفين نديروه. 100 غرام سكر، 100 غرام تاع فارينه، ومغرف تاع قهوه تاع لا ليفور شيميك، شويه فاني اكستري. نكسرو لي زو. فوالا نزيد لها قرصه تاع ملح. بيان سور نسحقوا سنيوه تاع 30 على 20. هنا يجي لو بسكوي في. On commence à battre. On lui dit directement. On طلعو au mousse blanche. نجوز ندير لا فاني باتاغوم ونزيد نخلط. هنا كملنا غير لا فارين، بقات غير لا فارين. نزيد لها مغرف تاع قهوه على 3 خطرات بلا سباتول بلا عقل برك باش ما نهبطوش. لا دوزيام بارتي ها واش بقى بور لا تروازيام بارتي. نجوزو نفرغوه في المول السنيوه ديالو. فوالا راني ساويتو. راني وجدت الكوشه ديالي 180 درجه ل7 دقائق ما يزيدش. هذا البسكويت تو سويت يطيب 7 الى 10 دقائق، مي جينيرالمون ما يفوتش 7 دقائق. هاوليك البسكوي في ديالنا طاب، نخلوه يبرد. شد معايا 7 دقائق كما قلت لكم. نخلوه يبرد ومن بعد نحكمو لونبورت بياس تاع لو فريزيي. نجو نقطعو دي سيركل باش نديرو معاه المونتاج. انا سي سيركل تاع 20 سنتيمتر. كنجوزو لو سيرو. راني درت اون ترونش دو سيترون مع كاس سكر كامل على الجهه، زوج كيسان تاع ما دوزيام، ونخليه يتغلى. كي يبدا يتغلى نحسب له 10 دقائق ونطفي عليه. دوكا ندوزو لا كريم باتيسير. نسحقو فيها 125 غرام تاع السكر، 60 غرام تاع لا مايزينا، زوج حبات بيض، نص لتر تاع حليب. ومن بعد اون فوا طابتنا كامل عقدت نزيدو لها 50 غرام تاع زبده ولا فاني باتاغون فاني. دوكا ندوزو نخدموها. الوغ نديرو لي زو. نسحقو كاسرونه ندربهم شويه بلا ما كان. نزيد لهم السكر، لا مايزينا غير بالعقل. انا دخلت كامل لا مايزينا. نزيد نص لتر حليب شويه شويه. بارد في بارد، ونحطو على نار قليله ونخليه حتى يختر. فوالا اون فوا دارت برك لي بروميير بول خلاص نحو لا كريم باتيسير. هاي وجدت. راني نحيتها من النار. دوكا نوجد نزيد لها بلوتو لا فاني باتاغون فاني هكا. جامي ديروه من قبل سينو يروح لها الكو ديالها. ونزيد 54 غرام تاع زبده.
ونخليها تبرد في حمام مريم. فوالا هي دابت كامل الزبده، نخليها في حمام مائي ونجيب بابي فين ونفيلمي لها او كونتاكت. دوك نوريلكم كيفاش ندير. فوالا نحكم بابي فين ونحطو او كونتاكت، يعني دير لو كونتاكت مع لا كريم باش ما ديرليش هذيك لا كروت من الفوق هكذا، وتخلوها تبرد. دوكا نجوزو لا شونتي، نسحقو فيها كاس معمر تاع لا شونتي لا بودر، ونزيدو حليب بارد ناقص ان دوا. نبداو فوالا طلعت لا شونتي. دوك نوجد كامل لي زانغريديون كامل اللي وجدتهم من قبل ونجوزو للمونتاج. ملي كامل لي زيليمون تاع لو فريزيي فين وجدناه، راني حكمت لو مولا فريزيي وفا لو سيركل هذا. حندير وحده على حسب لا تاي، على حسب لا ديمونسيون ولا لو سيلندر تاع لو سيركل تاعي، ونزيد وحده صغيره عليها هكا. جو لا كوبي بلاصيات هذه هذه وجدتها. هذه تكون الوجه وهذه تكون لا باز. هاكا كنزيد نكمل هذه. هذا سي بون، تكون صغيره عليها. نحكم لو مول ونبدا نحطها في لو سونتر، ما نشمخهاش. هذه البروميي ديسك تاع البسكويت تاعي ما نشمخوش. دوك نستف كامل لي فريز اللي قطعتهم على زوج، نستفهم هكا ونكمل كامل توتو. فوالا هكا نستفوهم كامل. بيان سور نستفوهم دو سيت فاسيون ماشي العكس، باش يجينا فيزيوال شباب. كما قلت لكم لو بوتي ديامتر يكون لا باز والكبير يكون من الفوق. دوكا نجوز خليت كوتي. هاي لا شونتي اللي طلعت لا كريم باتيسيير. حنديرو اون كريم دبلومات، حنديرو ان فريزي اليجي ماشي بلا كريم او بور. حيجي فريمون فريمون تري بون وما عندوش بزاف لي كالوري. Je viens mélanger les deux crèmes. ندخلها كامل دو مانيير هوموجين تكون متجانسه. نزيد لها شويه. فوالا وكنجيب اون بوش ادوي. لا دوي تكون سامبل تاع لي ماكارون. لو فريزي يحب بوكو د كريم، الوغ نعمر ماكسيموم. نجي لهنا وانا كنت تشوفوا لي فيديو نجي نعمرهم باش كي نجي نديموليه لي فريز تاعي يخرجوا بيان فيجي بيان حاكمين وما كانش الفيد. نعاودو كامل لوبيراسيون على كاع لي فريز ونبدا عمرتهم. دوكا نجي نحط لا كريم. هاوليك لي فريز اللي بقاو نجي نديكوبيهم. وسي اختياري، تقدروا تحطوا دي فريز كاملين ولا نص حبات هكا كما حبيتو. انا جو في ميلونجي بين لي مورسو ونص حبيبات. فوالا حطيت لي مورسو. دوكا نعاود نجي ندير اون اوتر كوش دو كريم
نجي نساوي بلا كوير. فوالا راني عمرتها بلا كريم. لازم لو فريزي تاعكم يكون بيان معمر بلا كريم. لو كان نجي نحكم لو ديسك تاعي اللي راهو سوا مع لو سيركل ونجي نحطو دوكا نجي نشربو. ياخي كيما قلنا لو ديسك التحتاني ماشي مشرب باش يقعد يحكم من باز، والديسك الفوقاني نشربو ومن بعد نديرلو لا كريم ونخليه في الفريجيدير بوندون 2 سوايع 2 زور. نشمخوها بيان. كملوا نحطو ليجير كوش تاع لا كريم ونخلو في الفريجيدير بوندون 2 زور. ونجي نديرولو لا شونتيي. فوالا جو فيان ليطالي غير بالعقل دو مانيير ان ندير اون ليجير كوش. هاوليك لو فريزيي مازال ما خلاش، مي دوكا لازم يريح 2 زور، لازم يريح 2 سوايع في الفريجيدير. دوكا نجوزو لا ديكوراسيون تاع لو فريزيي. انا طلعت شويه شونتيي كيما مقبله كوم دابيتود، كاس بكاس حليب بارد ولا ما بارد طلعتهم. دوكا نجي نيطالي اون بون كوش نساويها وني عمرت نجي نساويها. راني عمرت في لابوش موجده. دوكا ندوز ندير لا ديكوراسيون لابوش تو دوسمون تور. هايليك راني سخنت لا جولي هنايا. دوكا نجي نحط لي فريز نقطع ان ترونش ونحطهم. جو في فورمي اون فلور. فوالا ونتاتي اون سورت دو فلور. كنجي نحط لا جولي. هذه لا جولي حتمدلي لو بريون، حتخلي لي فريز يبريو. هاوليك الفريزيي اونفير واجد ها قدامكم بلا كريم دبلومات، خفيف يشهي. ان شاء الله يكون نال اعجابكم، ما تنسوش تشتركوا في القناه.